المهم سمحوا لنا تعطلنا عليكم بزاف، ولكن بهاد التعطيله كلها جبنا لكم واحد الحلقة واعرة كيفاش تستاجي برا المغرب وفابور. انت واش كاين شي حاجة فابور؟ مالك فابور برا المغرب وفابور، اش بغيتي؟ خوتي هادشي ماشي فابور، هو رخيص. رخيص. ولكن ماشي فابور. المهم رخيص وبرا المغرب. وجدوا السكادويات ديالكم باش تمشي باش تستاجيو برا ان شاء الله. ان شاء الله بالصيف. في هاد البلاد الا بغيتي تخدم خاصك عندك l'expérience، ولا بغيتي l'expérience خاصك تخدم. Paradoxe، ما مفهوماش هاد القضية هادي، ولكن الحاجة الوحيدة اللي تقدر تجمع بها l'expérience هي les stages. حنا اليوم نوريكم كيفاش تستاجي وبرا المغرب. موت هاد القضية ياك، موت ياك مزيان. وباش دوز stage برا المغرب كاين واحد ال programme سميتو AIESEC. هاد ال programme هذا كيخليك دوز stage في اي بلاصة في العالم كامل، وكاينين ثلاثة الانواع ديال les stages. كاين جوج ديال les stages volontaires وواحد professionnel. النوع الاول من stage volontaire سميتو AIESEC for Students. هذا بالنسبة للناس اللي مازالين كيقراو، كيخليك دوز stage في اي بلاصة في العالم كامل، كتلاقى مع ناس جداد، كتعلم بزاف ديال الحوايج. وهاد stage هذا كيدوزو في ال domaine ديال ال volontariat، l'associatif ولا شي ديال الاعمال الخيرية. ال plan الثاني سميتو Global Citizens ولا المواطن العالمي. هاد ال programme هذا كيخليكم ديروا stage برا المغرب في داكشي ديال القضايا الاجتماعية بحال الفقر، ال chômage، البطالة. ال chômage هو البطالة. المهم Stage professionnel سميتو Global Talent. هاد ال programme هذا كيخليك دوز stage في اي domaine في اي بلاصة في العالم كامل، وكتقدر دوزو في شركة صغيرة متوسطه ولا في شي multinationale، كتقدر دوزو من 3 شهور حتى لعام ونص. وال plan ديال هاد AIESEC هذا انك الا بغيتي تمشي دوز stage برا المغرب خاص يكون عندك مع l'anglais ضروري. حاجة اخرى ملي غتمشي تماك مهما كانت المدة اللي غادي تريح، سيمانه، جوج سيمانات، شهر، شهرين، عام، حتى عام ونص، كتخلص $50 ال frais ديال ال logement، تقريبا 500 درهم. امين ندوي لكم على les frais اللي غادي تخلصوا باش تمشيو تما كاينه ولا فاش تمشيو تما كاينه. انايا غادي نوري لكم la procédure اللي غادي نديرو باش تقيدوا في ال programme ديال AIESEC. اول حاجة غادي ندخلوا لل site اللي مخلي لكم في ال description هنايا، غادي ندخلوا ليه غتلقاو واحد la zone سميتها contact us، غندخلوا ليه غادي تلقاو واحد الايميل، هذاك الايميل غتصيفطوا ليه ال CV ديالكم. Une fois غتصيفطوا ال CV ديالكم اقرب agence ديال AIESEC غادي تعيط لكم باش دوزوا واحد l'entretien. هذاك l'entretien كيعرفوا فيه ال niveau ديال l'anglais ديالكم، وفي نفس الوقت كيوريكم les stages les disponibles اللي خاصكم تمشيو ليهم باش تعزلوا نتوما فين باغيين تمشيو. ميريكان، فرنسا، المانيا، الانجليز، هولندا، شي بلاصة اخرى. الدراري الحلقة سالات، حاجة وحده اللي بقات ليا بغا نقولها لكم، ابوناو، ديروا j'aime la page. ومن الاخر.